كتاكيت سينيور 1 عاملين ايه؟ ايه الاخبار؟ اتمنى تكون مذاكر كويس. تعالى مع بعض نحله الويك 1 مع بعض اللي هو كان بالنسبه لي على الدرس الاول. طبعا ما تنساش ان انت تتابعني، هنزل لك الاسسمنت ده بالانسرد بتاعته موجودين على التليجرام، هتلاقيني سايب لك اللينك تحت. وما تنساش ان انت تشترك في المنصه، هتلاقيني عامل لك كل شرح الحصص بشكل مفصل وبشكل بسيط جدا، بلس اعطيلك هوم وركس ثم اعطيلك كويزز تخليك ان انت ان شاء الله يا وحش تكون عديت على كل الاسئله وان شاء الله تجيب الفول مارك. تعالى مع بعض واحده واحده. لو انت كده كده لسه ما بداتش يا سيدي حتى ليكتشر 1، حاول ان انت تركز معايا على الفيديو ده، هتلاقيني بحاول احل الاسئله وانا بشرح لك كانك ما تعرفش اي حاجه خالص. تمام؟ ركز معايا كده ويلا بينا نخشوا على ويك 1. يلا بينا نبدا حل، يلا بينا. ما تنساش قلمك وكراستك، كوبايه الشاي. تعالى معايا ركز. اهم حاجه عندي ان انت تبقى موجود على التليجرام تحت، هتلاقيني عامل لك البي دي اف ده موجود الانسر بتاعته. ركز معايا في الشرح حتى يا عم انت لو ما كنتش لسه بدات، ركز معايا. هنبدا واحده واحده مع بعض حتى واحنا بنحاول نشرح ونراجع بسرعه. جميل؟ وما تنساش انا عامل لك حاجات وتمرينات وواجبات وكويزات ومبهدلك موجودين على المنصه تحت. انزل بص على المنصه. يلا بينا يلا بينا. بص عندي اول سؤال بيقول لك ايه؟ اول سؤال بيقول لي what process do plants use to convert chemical energy into thermal energy. واحده واحده قبل ما تروح تجاوب. انا عارف دلوقتي ان البلانت، حضرتك عمال تقول لنا مستر البلانت ده كان بيعمل دايما الفوتوسينثيز، وانا عارف ان الفوتوسينثيز عندي بتكونفرت السولار انرجي لكيميكال انرجي. حلو حلو. طب مين بقى؟ ما انت بتقولي البلانت برضو. البلانت عندي اول ما تشوفها انت هتروح تتلخبط تحط فوتوسينثيز، لا. المره دي هنا قال لك كونفرت الكيميكال انرجي انتو ثيرمال انرجي. ركز معايا كده. اللي كان بيكونفرت عندي من كيميكال انرجي لثيرمال انرجي ده كان السيلولار ريسبيريشن. ليه؟ ده السيلولار ريسبيريشن عندي ده اللي كان بياخد الاكسجين والجلوكوز، صح؟ ويبدا ان هو يحولهم لكربون دايوكسيد ووتر بلس انرجي اللي هو الاي تي بي، وده كان بيتولد عندي الانرجي ده هيت. فبالتالي البروسيس اللي عندك اللي بيتحول فيها الايه الكيميكال انرجي الثيرمال انرجي دي عمليه السيلولار ريسبيريشن. هتقول لي يا مستر هو البلانت بيعمل سيلولار ريسبيريشن؟ اقول لحضرتك ايوه. البلانت بيعمل تو بروسيس، الفوتوسينثيز وبيعمل كمان سيلولار ريسبيريشن. هتقول لي ازاي؟ اقول لحضرتك هو مش البلانت ده بيتنفس؟ اي ليفنج اورجانيزم عندي بيعمل سيلولار ريسبيريشن لانه بيتنفس بمنتهى البساطه. تعال خش معايا على نمبر 2. بص يا سيدي بيقول لك ايه؟ بيقول لك وات از ذا لاست تروفيك ليفل ان فود تشين. مين لاست تروفيك عندي ليفل في الفود تشين؟ تعالى واحده واحده للطالب اللي انت لسه لا تفقه اي شيء. تعالى اقول لك ايه اللي بيحصل عندنا في الدنيا. بيقول لحضرتك عندي ان انا كان عندي حاجه اسمها الفود تشين. بص يا سيدي ركز معايا. الفود تشين دي فود تشين، خلاص؟ حضرتك عارف من الترم الاولاني ان انا كان عندي حاجه اسمها الايكو سيستم، والايكو سيستم ده لازم يكون بالانس. والايكو سيستم البالانس ده عشان يكون بالانس اصلا هو محتاج يكون تحت منه حاجه اسمها فود تشين، لازم تكون هي كمان بالانسد. طب الفود تشين دي كانت عباره عن ايه؟ الفود تشين حضرتك دي عباره عن ادي بلانت مثلا اهو. جميل، ركز معايا. ادي بلانت اهي شقيه، خلاص؟ البلانت دي كان بيتغذى عليها انسكت مثلا، صح؟ انا عندي انسكت بيتغذى عليها، والانسكت دي كان بيتغذى عليها مثلا الفروج، مظبوط. وبعدين الفروج ده كان بيتغذى عليه مثلا السنيك. تمام. بعدين يجي السنيك ده يتوفاه الله، يموت، يعمل له كل دير، خلاص؟ بعد ما يموت ايه اللي بيحصل؟ قال لحضرتك بيتغذى عليه برضو مين؟ الديكومبوزرز. مين اسمهم؟ الديكومبوزرز. مين الديكومبوزرز دول يا مستر؟ اقول لحضرتك يا حبيبي الديكومبوزرز دول زي البكتيريا عندي وزي الفانجي، دول الحاجات اللي هم بياخدوا الانرجي بتاعتهم او ياكلوا الحاجات الميته. طيب الديكومبوزرز ده كان بيعمل ايه؟ كان بياخد الحاجات دي كلها ويرجعها تاني للسويل في شكل نيوترينز. في شكل ايه؟ شكل نيوترينز. صعب الكلام؟ طيب والسويل دي كانت بترجع تاني البلانتس تبدا تاخد منها ايه؟ النيوترينز والووتر وتكمل البروسيس بتاعتها. طب واحده واحده.
بص يا سيدي، قال لحضرتك ان انا الفود تشين دي عندي متقسمه لاكتر من تروفيك ليفل، حاجه اسمها تروفيك ليفل. تروفيك ليفل ده يعني البلانت عندي ده اهو، ده اسمه تروفيك ليفل، وده الانسكت ده برضو تروفيك ليفل، والفروج ده انذر تروفيك ليفل، السنيك تروفيك ليفل، ديكومبوزر تروفيك ليفل، وهكذا. في مشكله؟ طيب يبقى انا كده واحده واحده كده انا عندي حاجه اسمها تروفيك ليفل. طب البلانت دي كان بيتسمى اوتو تروفيك، كان ليها حاجه اسمها اوتو تروفيك اورجانيزم. طب ليه سميناها كده؟ قال لحضرتك ان الاوتوتروفيك اورجانيزم دي الاورجانيزم اللي بيميت ذير اون فود، ده اللي بيعمل الفود بتاعه عن طريق بروسيس اسمها الفوتوسينثيز. كان بياخد اشعه الشمس، كربون دايوكسيد، بياخد ووتر، يعمل عمليه اسمها الفوتوسينثيز، يعمل انرجي. الانرجي دي حاجه بيعملها عن طريق الفوتوسينثيز، بتكون كيميكال انرجي متمثله عندي، كيميكال انرجي بتتمثل عندي الكيميكال انرجي دي او بتتخزن في حاجه اسمها الجلوكوز او الشوجر، بمنتهى البساطه اسمها الجلوكوز. جميل يا عم، جميل يا سيدي. وبعدين يبقى انا عندي الكيميكال انرجي اللي بتحصل عندي في البلانت عن طريق الفوتوسينثيز بتتخزن عندي في حاجه اسمها الجلوكوز. جميل يا عم، ماشي. قال لحضرتك لما بيجي الانسكت ده ياكل البلانت بيتنقل له، بيحصل له ترانسفيرنج للانرجي، يحصل له ترانسفيرنج للانرجي. في مشكله في الكلام ده؟ طيب يبقى انا عندي البلانت اللي عمل الفوتوسينثيز اللي هو بالنسبه لي ده اوتوتروفيك، موجود في تروفيك ليفل او فيرست تروفيك ليفل. طب السكند تروفيك ليفل اللي هو كان بالنسبه لي الانسكت، خلاص جميل. في مشكله؟ طب وده بالنسبه لي اسمه بالمناسبه سبسيكوينت ماشي تروفيك اورجانيزم. تمام؟ معلش خط مشبك شويه. يبقى ده بالنسبه لي كان اسمه اوتوتروفيك، ده موجود دايما في الفيرست تروفيك ليفل. ليه؟ عشان ده اللي بيعمل الانرجي اللي بيتبنى عليها الفود تشين اصلا. في مشكله؟ انا بحاول انجز لك بسرعه، خلي بالك. طيب بعد كده بيحصل عندي ايه؟ الانسكت ده اكل البلانت، فبالتالي الانسكت ده حصل له ترانسفيرنج للانرجي من البلانت للانسكت. في مشكله؟ حلو. يبقى حصل عندي ترانسفيرنج من تروفيك ليفل لانذر تروفيك ليفل. صعب الكلام؟ معلش يعني حاول تبقى معايا واحده واحده، انا بحاول والله يعني ايه انجز لك الموضوع بحس يبقى وانت بتذاكر او انت بتحل انت ايه بيتشرح لك. ماشي؟ طيب قال لحضرتك الانسكت بعد كده يتغذى عليه الفروج فيحصل سكند ايه ترانسفيرنج للانرجي، راح للثيرد تروفيك ليفل اللي هو الفروج. في مشكله؟ وده بالنسبه لي اسمه كونسيومر بالمناسبه، وده اسمه كونسيومر، ولكن ده اسمه بروديوسر. عشان ايه اسمه بروديوسر؟ ده بيبروديوس الانرجي، ده اللي بيعمل الانرجي اصلا. وده اسمه كونسيومر عشان خاطر ايا كان بقى انسكت، فروج، ايا كان السنيك، ده اسمه كونسيومر عشان خاطر ده بيعتمد على كائن حي تاني انه ياخد الانرجي بتاعته. تمام؟ لغايه ما يوصل عندي للديكومبوزر. الديكومبوزر ده حضرتك ده اخر واحد عندي في الفود تشين، ليه يا مستر اخر واحد عندك؟ اقول لحضرتك يا حبيبي ده الفروج بيتغذى عليه السنيك، والسنيك ده لما بيموت هو ما حدش اكله، هو مات لوحده. خلاص الراجل بقى عجز، بقى عظمه كبيره، خد الزمن جه عليه فمات. بعد ما بيموت مين بياكله؟ الديكومبوزرز حد بياكلهم؟ ما يعني فاهم هي على الله. فالديكومبوزرز دول اللي بيعملوا بريك داون للسنيك ويحللوه، عشان كده اسمهم ديكومبوزرز، بيعملوا عمليه الديكومبوزيشن. حلو. فالديكومبوزرز دول بالنسبه لي دول اخر حاجه في الفود تشين، عشان بعد كده بيعملوا ريسايكل للكيميكال انرجي اللي خدوها للنيوترينز يرجعوها للسويل تاني. والسويل ده بالنسبه لي مش ليفنج اورجانيزم عشان احسبه عندي في الفود تشين. فاهم قصدي؟ فبالتالي الديكومبوزرز دول اللاست تروفيك ليفل معايا. فلما يجي يسالك في السؤال خلي بالك انا الشرح ده مش شرح اجابه السؤال، انا الشرح ده بشرح لك فيه سريعا كده في ليسون 1 كنا بنقول ايه. تمام؟ طيب ركز معايا. فيبقى لما يجي يسال حضرتك هنا كده يقول لك وات از ذا لاست تروفيك ليفل ان فود تشين،
اللاست تروفيك ليفل في الفود تشين عندي ده يعتبر الديكومبوزر. ده مين؟ ده الديكومبوزر. حلو، خش معايا في اللي بعده. بيقول لك ايه؟ بيقول لك وات از ذا مين رول اوف ديكومبوزر. مين المين رول اوف ديكومبوزرز ان ان ايكو سيستم؟ وات از ذا مين رول اوف ديكومبوزر ان ايكو سيستم؟ عايز ايه يعني؟ خلي بالك انا لسه شارح لك من شويه، هو بيقول لك ايه الدور الاساسي بتاع الديكومبوزر. حضرتك انا لسه تعالى والله ما تعالى بص ركز معايا كده في السايكل دي. انا وريتك قلت لك انا عندي بيحصل عندي ترانسفيرنج للانرجي او الكيميكال انرجي لغايه ما تحصل عندي توصل مثلا للسنيك، والسنيك يموت فالديكومبوزر يتغذى عليه ياخد الكيميكال انرجي دي. طب دور الديكومبوزر كان بيعمل ايه؟ مش كان قلت لك كان بياخد عندي بما انه اللاست ترافيك ليفل كان بياخد الكيميكال انرجي عندي يحولها عندي للنيوترينز للسويل عشان يكمل السايكل بتاعته تاني بتاعت الفود تشين. فبالتالي لما يجي يسالك هنا يقول لك ايه؟ يقول لحضرتك وات از ذا مين رول اوف ديكومبوزر، تقول له على طول الديكومبوزر ده كان بيعمل ريسايكلينج للكيميكال انرجي باك انتو ذا سويل، بيرجعها تاني للسويل. كان بياخد الكيميكال انرجي اللي خدها ماشي من السنيك مثلا خلاص ويعمل لها ريسايكلينج للنيوترينز للمين؟ للسويل. خلاص. طب خش معايا في اللي بعده. بيقول لك ايه يا سيدي؟ بيقول لك if a plant receive 1000 جول of solar energy and use only 2% بس for الفوتوسينثيز how much energy is lost. واحدة واحدة. أنا يا عم أنت طالب ميح لا تفقه أي شيء، تعالى واحدة واحدة. هقول لك معلومة بما إنك طالب ميح فأنت مش عارفها. إيه المعلومة دي يا مستر؟ حضرتك فاكر الترانسفيرنج اللي أنا لسه قايله فوق ده؟ خلاص؟ كان بيقول لحضرتك إن الانرجي عندي لو كنا بنتكلم دلوقتي مثلا انا عندي ترافيك ليفل، ادي ترافيك ليفل بيروح يحصل له ترانسفير للانرجي لترافيك ليفل تاني وبعدين هكذا يحصل البروسيس دي. قال لحضرتك ان البروسيس اللي بتحصل دي 10% بس 10% بس اوف انرجي، واخد بالك انت؟ دي اللي بيحصل لها ترانسفيرنج. يحصل لها ايه؟ ترانسفيرنج. ولكن 90% بس 90% اللي هم الباقي بتاع الانرجي، ما الانرجي عندي 100% 10% منهم بيحصل لهم ترانسفيرنج، وال 90% اللي بيتبقوا دول بيحصل لهم لوست ماشي از هيت. في مشكله؟ لوست از هيت. راجع معايا ماشي؟ طيب الراجل هنا عايز ايه؟ الراجل هنا عايز حاجه مختلفه، خلي بالك بس خليني انا بشرح لك حاجه يعني تبقى ايه من ضمن التكمله خلاص، عشان برضو ايه ارضي ضميري قدام ربنا. خلاص عايزك تركز معايا حتى انت لو مش عارف حاجه، في حاجه واقعه منك اديك يا عم اهو بتراجع معايا بسرعه كده بعض النقاط ماشي. بص يا سيدي بيقول لك ايه؟ بيقول لك if a plant receive 1000 جول، الراجل ده البلانت ده خد قد ايه؟ 1000 جول of solar energy. تمام؟ استخدم منهم بس 2%، يبقى اللي اتبقى كام؟ ماشي؟ اتبقى كام؟ ما استخدموش، بقى كام؟ لوست. هتقول لي واحده واحده يا مستر، واحده واحده يا مستر. انا واحده واحده. ال 2% دول من ال 1000 بكام؟ ال 2% من ال 1000 واحده واحده. ال 10% من ال 10% من ال 1000 كام؟ هتقول لي يا مستر 100 صح؟ طيب انا قلت لك 2% بقى من ال 100 دول اللي هم كام؟ هتقول لي يا مستر 20. يبقى انا عملت كونسيوم تقريبا ل 20 جول، جاست 20 جول بس من مين؟ ال 1000. اللي اتبقى كام؟ هتقول لي سهله يا مستر، هتجيب لي ال 1000 ماينس ال 20 يكوال كام؟ 980 جول. صعب الكلام؟ طيب يبقى انا كده عندي اللي اتبقى هاو ماتش انرجي لوست يعني ما استخدمتهاش، دي بالنسبه لي كام؟ 980 جول. الاجابه سي. صعبه؟ خش معايا في اللي بعده. بيقول لك ايه يا سيدي؟ بيقول لك هاو مايت ذا ريموفل اوف ترافيك ليفل، وليكن البريديتورز دول المفترسين قال لك افكت ان ايكو سيستم. السؤال ده
هو حتى لو انت مش عارفه بس فاكر الترم الاولاني، الموضوع بسيط. انا كان عندي حبيبي ايكو سيستم داير على ان في فود تشين عندي بالانسد، فالايكو سيستم ده بالانسد. طب الفود تشين دي بالانسد عندي، لو هي ماشيه بالترتيب فدي بالانسد. جيت شلت حاجه من النص، ايه اللي هيحصل؟ هتبقى unbalanced. مثال بسيط جدا، جيت حضرتك قلت لك مثلا انا عندي البلانت بيتغذى عليها الانسكت، صح؟ الانسكت دي بيتغذى عليها الفروج، والفروج دي بيتغذى عليها السنيك. خلاص؟ دي كده فود تشين بالانس، فيها القوي بيجي على الضعيف. جميل؟ جيت قلت لك وليكن مثلا انا شلت يا عم الفروج اللي بياكل الانسكت، ايه اللي هيحصل عندي؟ انت حضرتك في منطقه داير فيها مين؟ الفود تشين الطبيعيه دي، فالدنيا مستقره بالنسبه لك. جيت شلت عند حضرتك الفروج اللي هو بياكل الانسكت، ايه اللي هيحصل؟ هتقول لي هيحصل انكريزنج للانسكت ومش هنعرف نمشي بالانسكت، وهياكلوا البلانتس، فالبلانت هيحصل لها ديكريزنج، فهتلاقي الايكو سيستم عندك اتشقلب، الدنيا بقت بايظه. فساعتها اللي هيحصل ان هيبقى عندي unbalanced للايكو سيستم. فهتقول لي يا مستر ان الايكولوجيكال هيكون امبالانس، مش ثابت، غير متزن. صعبه؟ خش معايا في اللي بعده. بيقول لك ايه؟ بيقول لك if energy neither created nor destroyed, if energy neither created nor destroyed but converted from form to another. جميل؟ What other forms can lost energy be converted to in the food chain؟ واحدة واحدة. بيقول لحضرتك انت كنت قايل لي ان انا كان عندي قانون او لو اسمه لو اوف كونسرفيشن، وده كان بيقول لي ان الانرجي اللي عندي دي ما بيحصلهاش ديسترويدد ولا بتكون كرييتد، لكن الانرجي دي بتتحول عندي من صوره لصوره ثانيه، من فورم لفورم ثاني. وليكن مثلا شبه عندي في الايه الفوتوسينثيز بروسيس، كنت باخد السولار انرجي دي بالنسبه لي انرجي، كنت باخد السولار انرجي صح واحولها لايه؟ لكيميكال انرجي. مظبوط؟ طيب فبالتالي الراجل هنا بيسالك انا ممكن كم صوره عندي او what other forms can lost energy be converted to in the food chain. انا عندي كم صوره ممكن يبقى شكل الانرجي بتاعهم بتروح من صوره لصوره ثانيه. هتقول لك واحده واحده، تعالى راجع معايا مراجعه بسيطه. قال لحضرتك مبدئيا انا كان عندي كاينيتيك انرجي، وكنت بقول لك الكاينيتيك انرجي دي لما كان الرابت بيموف. طب واحده واحده برضه عشان انت لو مش فاهم، لو افترضت معاك انا دلوقتي خدت انرجي، اكلت بلانت فجات لي انرجي، وانا هستعمل الانرجي دي في حاجات كتير، لايف بروسيس. فالراجل بيسالك اللايف بروسيس دي او الانرجي دي هتتحول معاك لفورم ثانيه زي ما انت قلت لي. طب ايه شكل الفورم الثانيه اللي ممكن تتحول؟ فهتقول لي واحده واحده. انا اول حاجه هعملها بعد ما اكل البلانت فيجي لي انرجي، هتنفس، فهعمل سيلولار ريسبيريشن. فالسيلولار ريسبيريشن ده جميل، ده بالنسبه لي كيميكال انرجي، كان كيميكال انرجي، عملت سيلولار ريسبيريشن. طيب ايه تاني؟ وعملت موف، انت لسه قايل لي انا عملت موفينج، فدي بالنسبه لي كاينيتيك انرجي. ورحت جاي عامل ثيرمال انرجي برضو في السيلولار ريسبيريشن. السيلولار ريسبيريشن ده بالنسبه لي خلاص، السيلولار ريسبيريشن انا بنتج من السيلولار ريسبيريشن دي، باخد منه كيميكال انرجي، وعندي بيتحول عندي ايه؟ لانرجي او اي تي بي، خلاص، اللي هو بيديني هيت. فده بالنسبه لي ثيرمال انرجي. خلاص. وعندك في الكيميكال انرجي برضو غير السيلولار ريسبيريشن، عندك كمان عمليه الاكسكريشن، اللي هي اتبقى عندي شويه اكل ما عملت لهمش دايجستنج كويس، ما هضمتهمش كويس، فدول بالنسبه لي برضو كيميكال انرجي. فبالتالي كل الفورمز دي تعتبر من الحاجات اللي انا بعمل لها كونفرتد في الفود تشين. جميل؟ مش انا موجود في الفود تشين، فكل الحاجات دي وانس ان انا خدت الانرجي دي اقدر احولها لثيرمال انرجي، واقدر احولها عندي لكاينيتيك انرجي لما بتحرك، واقدر ان انا احولها لكيميكال انرجي. يبقى ثيرمال انرجي وكيميكال انرجي وكاينيتيك انرجي. فبالتالي الاجابه عندي الصح هي اول ذا باف، نمبر دي. معايا؟ خش معايا في اللي بعده. بص يا سيدي،
بيقول لك ايه في اللي بعده؟ بيقول لك what challenges might organism face at the end of the food chain due to loss of energy. واحده واحده. بص يا سيدي، دلوقتي انا عندي الفود تشين الجميله اللي انا كنت لسه قايلها لك، حلو الكلام. انا حضرتك كل ما بعمل ترانسفيرنج من تروفيك ليفل لتروفيك ليفل تاني، كل ما بتحصل عندي الانرجي ان هي بيحصل لها ديكريزنج، بتقل. حلو الكلام، حلو الكلام. فبيقول لحضرتك ايه اللي ممكن يواجه، ايه اللي ممكن يواجه الناس اللي موجوده عندي فين في الاند اوف ذا فود تشين، يعني في الاند بتاع التروفيك ليفل. خلاص، ديو تو اللوس اوف انرجي، بسبب ان الانرجي عماله تقل. في الاغلب حضرتك انا كل ما هطلع فوق والانرجي عندي تقل، كل ما يبقى بالنسبه لي الفود اللي اقدر ان انا اوصل له بيكون قليل، فبالتالي هيحصل عندي ليك اوف فود. ليك اوف فود ليه؟ بسبب ان انا لما اجي اتغذى على حد بلاقي الانرجي بتكون قليله، فانا اصلا لو في تروفيك ليفل زياده ممكن ما الاقيش اكل. خلاص، ممكن ما الاقيش اكل. هنا انا اقصد بيها ممكن ما الاقيش انرجي ان هي تكفيني. خلاص، فبالتالي انا عندي هنا بسبب او ايه اللي ممكن اواجهه ان انا ليك اوف فود او ليك اوف انرجي. قال لحضرتك بعد كده from the opposite figure. ركز، بيقول لك ايه from the opposite figure if the amount of energy received by the work is 200 joule the amount of energy created in the gases كام؟ واحدة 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 واحدة. بص كده، ده بالمناسبة اسمه انرجي بيراميد، والانرجي بيراميد ده انا بعمله عشان خاطر اشوف الديستريبيوشن بتاع الانرجي فلو، او اشوف الانرجي فلو داير ازاي. يعني ايه يا مستر؟ تعالى واحدة واحدة. عندك دلوقتي بالنسبة لي هنا الجراس ده بالنسبة لي ده ايه؟ ده بلانت، وده دايما هيكون في الفيرست تروفيك ليفل، بيتمثل عندي في الانرجي بيراميد ان هو بيكون موجود تحت. ليه؟ عشان ده اللي بيعمل الانرجي اللي بعد كده بيحصل لها ترانسفيرنج للرابت، يحصل للانرجي ترانسفيرنج للرابت. طب كام برسنت بالظبط؟ قال لك 10% بس بيحصل لهم ترانسفيرنج. مش مشكله؟ طيب قال لك بعد كده الرابت ده بيتغذى عليه الهواء ده، خلاص، ويحصل عندي سكند ترانسفيرنج للانرجي. كام بالظبط؟ قال لك 10% منه. في مشكله لغايه هنا؟ طيب الراجل هنا بيسالك ايه؟ بيقول لك والله لو وصل للهواء ده كام؟ قال لك 200 جول. 200 جول. عايز يعرف الانرجي كرييتد ان جراسز، عايز يعرف بقى الانرجي هنا بكام. واحده واحده. حضرتك قلت لي يا مستر ان هو بيعدي 10% 10%. في مشكله؟ طيب مفيش مشكله. هتقول لي ايه دلوقتي؟ احنا هنرجع العكس بمنتهى البساطه. هتقول لي يا مستر ده معناه ان ال 200 جول دي اللي خدها الهواء ده، خلاص، دي 10% بس من اللي موجودين عند الرابت. يبقى الرابت عنده كام؟ هتقول لي سهله وبسيطه، حط صفر، زود صفر بس، خلاص الموضوع بسيط. هتزود صفر هنا، والله هتزود صفر هنا. يبقى انا بالنسبه لي ده كان 2000 جول. خلاص، لو ركزت كده هتلاقي ان ال 200 جول دي 10% بتاعت الايه؟ ال 2000. طيب نفس الكلام الرابت لما كان الجراسس دي جاله حصل ترانسفيرنج للانرجي قد ايه؟ 10% بس. يعني وصل للرابت ده 2000 جول، وال 2000 جول دول بالنسبه لي جاست 10% بس من الجراس. يبقى الجراسس ده عنده كام؟ هتقول لي سهل، زود كمان صفر، فيبقى عندي 2000 دي كام؟ 20000 جول. فبالتالي الاجابه بتاعتي هي 2000 جول. صعبه؟ في مشكله؟ بمنتهى البساطه، ايزي ميزي ليمون كوب. يلا تعال خش يا معلم في التاني. بيقول لحضرتك كيف؟ بيقول لك which of compound is the source of carbon in photosynthesis. Which component is the source of carbon in photosynthesis. واحدة واحدة وركز معايا. بيقول لحضرتك دلوقتي انهي component من دول ده السورس اوف كاربون اوف فوتوسينثيز. حضرتك سهلة وبسيطة. الفوتوسينثيز عندي ده، الفوتوسينثيز اللي عندي ده بيجيب السورس بتاع الكربون منين؟ هتقول لي سهلة، الراجل ده
هو بيابزورب الكربون دايوكسيد والسولار والاتش 2 او. حلو الكلام. تفتكر مين السورس بتاع الكربون بتاعه؟ الكربون دايوكسيد. فبالتالي الكربون دايوكسيد ده السورس اللي عندي للكربون اللي موجود فين؟ في الفوتوسينثيز او البلانت. طيب بعد كده يقول لك ايه؟ which of the following is directly involved in cellular respiration. which of the following is directly involved in cellular respiration. طب هو مديني مين؟ واحده واحده. قال لحضرتك رقم ايه؟ الكلوروبلاست. حضرتك الكلوروبلاست ده كان موجود اصلا في البلانت، وانا بسال هنا على السيلولار ريسبيريشن، والسيلولار ريسبيريشن ده ما فيهوش كلوروبلاست. الكلوروبلاست ده هتلاقيه موجود في الفوتوسينثيز، وده السبيشال بورت اللي موجود عندي في الليف بتاع البلانت اللي بيعمل عندي الفوتوسينثيز. في مشكله؟ طيب قال لحضرتك الميتوكوندريا، قال لك هي الميتوكوندريا. الميتوكوندريا دي الجزء اللي موجود عندي في عمليه السيل ريسبيريشن، اللي كان بياخد عندي الاكسجين والجلوكوز ويبدا ان هو يعمل لهم بريكنج داون، او يعمل تحديدا للجلوكوز بريكنج داون عشان يطلع لي الاي تي بي اللي هو الادينوزاين ترايفوسفيت عشان يديني الانرجي بتاعتي. وكان بيطلع عندي الاكسجين كربون دايوكسيد والووتر از ويست من ناتج الايكويجن دي. في مشكله؟ طب يلا في اللي بعده. بيقول لحضرتك ايه؟ What is the primary purpose of the energy pyramid؟ لسه قايل لحضرتك دلوقتي، هو بيسألك ايه وظيفة من الاخر الانرجي بيراميد. وانا قلت لحضرتك ان الانرجي بيراميد دي من شوية دي كنا بنبدأ ان احنا نعملها عشان ندرس او نستدي الديستريبيوشن بتاع الانرجي فلو. خلاص ده اللي كنت بستعمله فين؟ في الانرجي بيراميد. هي الانرجي بيراميد بتتعمل عشان كده، عشان اعرف الانرجي فلو رايح فين وجاي منين. فبالتالي بيقول لحضرتك to measure the biomass of ecosystem، قال لك لا. display the distribution of energy between different trophic level، صح. دي بالنسبة لي الإجابة الصح اللي أنا محتاجها، ودي اللي أنا بعملها للانرجي بيراميد. إن دي كنت بعمل display أو study distribution of energy flow اللي موجود فين؟ في التروفيك ليفلز. خش معايا في اللي بعده. بيقول لك the amount of available energy decrease as it move from one trophic level to higher one because ليه الاماونت الافيلبل للانرجي بيحصل لها decreasing؟ حضرتك انا لسه قايل لك برضو ان انا كان بيحصل عندي ترانسفير للانرجي كل مره 10% بس، لكن 90% بيتكلوا على الله بيروحوا. طب بيروحوا فين والكلام ده؟ قال لحضرتك ان هم كانوا بسبب ان هم بيلوزوا الانرجي دي as heat. خلاص؟ فبالتالي يقول لك energy is transferred to space، لا energy is lost as heat during الميتابوليزم، صح. يبقى انا بالنسبه لي كده بي دي الاجابه الصح. طيب خش بعد كده بيقول لك which component is used as a byproduct of photosynthesis. طب واحده واحده قبل ما نشوف الاختيارات، يعني واحده واحده قبل ما نشوف الاختيارات، وخلينا نركز في السؤال ده عشان السؤال ده ايه؟ غريب حبتين. ليه يا مستر غريب حبتين؟ اقول لك. بص يا سيدي، مبدئيا في عمليه الفوتوسينثيز احنا بنعمل ايه؟ تعالى واحده واحده كده عشان نعرف مين الرياكتنت والبرودكت اصلا. بص، في عمليه الفوتوسينثيز عندي انا كنت باخد الكربون دايوكسيد، صح؟ كنت باخد 6 منه، 6 من الكربون دايوكسيد، بلس كنت باخد كمان ووتر 6 منه H2O، وعلى السهم بتاعي كنت باخد طبعا اللايت، وكان عندي الكلورو في مشكله في الكلام ده؟ لا يا مستر. بعدين البرودكت بتاعي كان جلوكوز اللي هو كان C6H12O6، في مشكله؟ بلس 6 اكسجين. صعب الكلام؟ في مشكله؟ لا. ده بالنسبه لي بيسميهم الرياكتنت، ماشي؟ وده بالنسبه لي بسميه البرودكت. خلاص كده؟ طيب الراجل هنا بيسألك على ايه؟ بيقول لك ان انا عندي مين برودكت وعندي باي برودكت. عندي مين برودكت وعندي باي برودكت. المين برودكت ده الشيء اصلا اللي انا بعمل البروسيس دي علشانه. فده بيكون مين؟ ده بيكون الجلوكوز. ده بالنسبه لي المين برودكت. ده بالنسبه لي المين برودكت. ولكن الاكسجين ده كان بالنسبه لي يعتبر باي برودكت. في مشكله؟ صعب الكلام؟ ليه يا مستر ده بالنسبه لي باي برودكت؟ لان ده بالنسبه لي مش اساسي. ده مش اساسي، شبه السيرر ريسبيريشن.
في السيرل ريسبيريشن المين برودكت بتاعي كان الاي تي بي، ولكن الايه الكربون دايوكسيد والووتر كانوا بيطلعوا معايا از ويست. نفس الكلام هنا. طب ايه الغريب بقى هنا؟ بص يا سيدي، الغريب هنا ان انا ما اقدرش اقول في الاجابه دي ان الاكسجين ده الباي برودكت. هتقول لي ليه؟ هقول لك لسبب بسيط جدا، انا بصراحه مش عارف هل اللي حاطط السؤال قصدها كده ولا لا، بس عشان خاطر الراجل ده كاتب كومبوننت، كاتب كومبوننت، والاكسجين عندي ده مش كومبوننت. وبالمناسبه الفرق ما بين الاليمنت والكومبوننت ان الكومبوننت ده لازم يكون داخل ما بين حاجتين مع بعض. يعني الاكسجين ده اكسجين، ده اليمنت بالنسبه لي، على عكس الكربون دايوكسيد داخل فيه كربون وداخل فيه الاكسجين. ده بالنسبه لي كومبوننت، بس ده بالنسبه لي في الرياكتنت. هو الراجل بيسال على البرودكت، يبقى بالنسبه لي الوحيد الكومبوننت هو الجلوكوز. فده بالنسبه لي يعتبر الاجابه هنا الجلوكوز ده الباي برودكت في عمليه الفوتوسينثيز، لان الفوتوسينثيز عندي انا مش طالع لي غير اتنين، الجلوكوز وطالع لي الاكسجين. لو كان قال اليمنت خلاص كنت ساعتها هقول له الاكسجين وانا شغال صح، لكن طالما قال كومبوننت يبقى انا هضطر اقول له الجلوكوز. يبقى بالتالي كده الاجابه عندي هنا هتكون الجلوكوز، ده الباي برودكت بتاعي اللي موجود في الفوتوسينثيز، لان انا الفوتوسينثيز زي ما قلت لك ما كانش عندي غير ايه تو برودكت، يا اما ايه الاكسجين او يا اما الاكسجين يا اما الجلوكوز. طب خش معايا في اللي بعده. بيقول لك ذا اوبوزيت فيجر، ركز في الحته دي. بيقول لك ذا اوبوزيت فيجر show the process cellular respiration and الفوتوسينثيز occurring respectively in واحده. الراجل ده بيقول لحضرتك ان انا عندي دلوقتي اختيارات، والسايكل اللي موجوده دي حصل فيها cellular respiration الاول، بعد كده فوتوسينثيز. حصل ايه الاول؟ cellular respiration، بعد كده فوتوسينثيز. فاني واحده من دول؟ تعالى واحده. قال لحضرتك ان ده في البلانت سيل، بعدين الفنجي. مبدئيا الفنجي ما بتعملش فوتوسينثيز. حلو الكلام؟ يبقى الفنجي عندي ما بتعملش فوتوسينثيز. خلاص؟ فبالنسبه لي الاجابه دي غلط. طيب فنجي ان انيمال سيلز، الفنجي بتعمل سيل ريسبيريشن طب انيمال سيلز، الانيمال عندي ما بتعملش فوتوسينثيز، فبالتالي لا. طب هنا انا بدور على ايه يا مستر؟ واحده. انا بدور على ايه دلوقتي؟ انا بدور على الجزء الاولاني ده، حاجه بتعمل سيل ريسبيريشن، والجزء ده حاجه بتعمل فوتوسينثيز. اول واحد قلت لك غلط عشان البلانت سيلز بتعمل سيل ريسبيريشن، بتعمل سيل ريسبيريشن البلانت سيلز، دي حقيقه. طب الفونجي بتعمل فوتوسينثيز؟ لا ما بتعملش فوتوسينثيز، يبقى غلط. طب هنا الفونجي بتعمل سيل ريسبيريشن انيمال سيلز بتعمل فوتوسينثيز؟ لا، فبقى الاجابه دي غلط. قال لك البلانت بتعمل سيل ريسبيريشن انيمال سيلز بتعمل فوتوسينثيز؟ لا. يبقى الاجابه عندي الوحيده هي مين؟ دي. ليه دي يا مستر؟ عشان البلانت والانيمال الاثنين بيعملوا سيل ريسبيريشن. طيب البلانت طبيعي ده اللي بيعمل فوتوسينثيز، فبالتالي دي الاجابه عندك الصح. خلاص؟ وانا كنت قايل لك في اول خالص، قايل لك ان ايه في اول سؤال خالص، كنت بقول لك ان البلانت عندي والانيمال الاثنين بيعملوا سيل ريسبيريشن. تمام؟ طب ركز معايا في اللي بعده. بيقول لك ايه؟ بيقول لك which of the following activity reduce the amount of energy available at the top of the energy pyramid. بيقول لحضرتك دلوقتي انهي بروسيس من البروسيس دي اللي بتقلل الاماونت اوف انرجي افيلبل. واحده كده نمسك واحده. قال لك رقم ايه؟ increasing the proportion of carbon dioxide gas in the air. واحده. هو انا دلوقتي لو زودت الكربون دايوكسيد ايه اللي هيحصل؟ لو زودت والله الكربون دايوكسيد ان اير، ده معناه ان عمليه الفوتوسينثيز عندي هتزيد، وطالما الفوتوسينثيز عندي هتزيد ده هيديني كده كيميكال انرجي كبيره ان هي تقدر ان هي تستغلها بعد كده في الفود تشين، فده مش هيعمل ريديوس. فبالنسبه لي الاجابه دي غلط. قال لك increasing the proportion of oxygen gas in the air، نفس الكلام برضو. ليه؟ عشان الاكسجين لما يزيد هيزود لي في عمليه السيل ريسبيريشن، وطالما زود لي في عمليه السيل ريسبيريشن ده كده هيزود برضو عندي في الانرجي، صح؟ فبالتالي دي برضو غلط، مش هتعمل ريديوس، انا بدور على حاجه بتقلل. هل الاوفر فيشنج؟ قال لك الاوفر فيشنج يعمل لي، الاوفر فيشنج يعمل ريديوسنج عندي للاماونت اوف انرجي.
ازاي؟ اقول لحضرتك بمنتهى البساطه، انا دلوقتي تمساح خلاص متعود اكل ضفادع. لو الضفادع دي قلت بسبب الاوفر فيشنج، ساعتها انا كتمساح مش هلاقي حاجه اكلها، او هلاقي اكل بس ريديوسد، هيحصل عندي ان الاكل بتاعي هيحصل له ريديوسد، هيقل. فبالتالي الاوفر فيشنج من ضمن الاسباب اللي هتعمل لي ايه؟ ريديوس الاماونت اوف انرجي افيلبل. طب خش في اللي بعده. بيقول لحضرتك تعالى واحده واحده. ايه السؤال؟ بيقول لك energy neither created nor destroyed but converted from form to another. What forms of energy are lost in the food chain؟ حضرتك احنا لسه حالين السؤال ده دلوقتي، وكنت قايل لك ان انا عندي الفود تشين الانرجي او الفورمز اوف انرجي اللي ممكن تلوست عندي في الفود تشين كانوا كام حاجه؟ كانوا اول حاجه عندي في الكيميكال انرجي، واتكلمنا عندي في الكيميكال انرجي دي في اكتر من حاجه. طيب زي الاكسكريشن، خلاص الاكسكريشن مثلا ده بالنسبه لي يعتبر كيميكال انرجي. وعندك ثيرمال انرجي، والثيرمال انرجي ده عن طريق مثلا ان انا اكيب البودي وورم، ان انا عايز اخلي نفسي دفيان، فدي ثيرمال انرجي. خلاص. طيب ورقم 3 عندي كان الكاينيتيك انرجي، عن طريق ايه؟ عن طريق ان انا اموف او الموفمنت، دي بالنسبه لي كاينيتيك انرجي. يبقى بالنسبه لي شكل الاشكال او الفورمز اللي ممكن تلوزت في عمليه في الفود تشين عندك، فان انا عندي كيميكال انرجي في شكل الاكسكريشن مثلا، وعندك الثيرمال انرجي ان انا اكيب البادي وورم، ان انا عايز مثلا اتدفى والكلام ده ثيرمال انرجي، وفي شكل برضه صوره الكاينيتيك انرجي بالحركه. طب ايه تاني؟ بيقول لك السؤال اللي بعده رايت ذا ايكويشن فور الفوتوسينثيز. قول لي ايه الايكويشن بتاعه الفوتوسينثيز؟ سهله وبسيطه، تعالى يا عم يلا بينا واحده واحده كده. الفوتوسينثيز عندي انا كنت باخد كربون دايوكسيد صح؟ 6 منه كربون دايوكسيد بلس باخد ايه تاني؟ الووتر 6 منه H2O صح؟ على الارو عندي لايت وعندي كلوروفيل. شو مشكله؟ البرودكت بتاعي كان جلوكوز C6H12O6. سهله وبسيطه. قال لك بلس مين؟ بيطلع لي مين؟ الاكسجين 6 اكسجين. دي كده الايكويشن بتاعه الفوتوسينثيز. شكرا. صعب الكلام ده؟ كده كان النموذج بتاع الاسبوع الاولاني. خش معايا بعد كده في الاسبوع الثاني هنزله لك برضو. اتمنى ان انت تكون، او اتمنى ان اكون افدتك. ايه افدتك دي؟ يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، احنا ناقصين لبخه في الكلام، ناقصين لبخه. ده عايز يتعالج ويجي لنا. اتمنى اكون افدتك، وعلى الاقل كده انا رجعت مراجعه سريعه، ولو في حد لسه ما فتحش حاجه يكون على الاقل جمع شويه المعلومات دي لغايه ما ابدا معاك وانزل لك بعد كده المراجعه ان شاء الله تكون مراجعه مفيده ليك. وما تنساش اهم حاجه تكون موجوده على التليجرام، عشان هنزل لك اسئله بحلها، وهنزل لك التقييمات، وهنزل لك كمان كويزات يعني محلوله برضو ومش محلوله، يعني هنظبط الموضوع ده خلاص. وما تنساش طبعا تبص على المنصه، وما تنساش ان انت تشترك عندي على الفيسبوك عشان تعرف الابديتس اللي انا هنزلها لك. سلام يا بطل، اشوفك المره الجايه.